تقرأ في كتب، والكتب أنتوا تنشروها. حطوا في بالهم إنه إيش هو المهدي، وأنا ما أنام، ما يخلوني أنام. قال هذول ما لهم أي تهمة. قال والله لو نمسكوا نذبحوا زي جهيمان. لم تكد هذه الطفلة ترى النور حتى وجدت نفسها سجينة تهمة ربما لن تدرك حجمها قبل 2 أو 3 من الزمان. إنها فصل من مأساة غير مسبوقة، مأساة اسمها أسرة الحودلي. هذه بنتي اللي عمرها 2 شهر كانت. كان عمي الله يرحمه أول ما طلبوني وداوا للخروج شال بنتي طفلة كذا وخرج لهم هي، قال هذه أول طفلة نخرج لكم هي، أو حطها عندهم على الباب كذا قدامهم. أنا أخذت أصغر طفلة بنت صغيرة عمرها 2 شهر، ضموها لي وخرجتها، قلت له هذا أول واحد. أسرة الحودلي أسرة يمنية عاشت في مكة المكرمة عقدا من الزمان، لكن من يودون تجميل صورهم لدى نظام حاكم لا يتورع عن الظلم لم يرق لهم كما يبدو أن تستمر هذه الأسرة آمنة العيش في البلد الأمين. يوم ما دخلوا علينا جابوا أخو زوجي للبيت، هم مضروب وهذا، ودخلوا علينا. أيوة دخلوا علينا يعني الرجال والحريم. احنا أول مرة نحسبهم يعني ناس بيختطفونا ولا أي شيء، خفنا وهذا، وبعدين قاموا دخلوا عليهم بدأوا بالتفتيش. على مدى قرون من الزمان ظل الناس ينظرون إلى الشامة كرمز للجمال، لكن أمرا ما قلب الأمور رأسا على عقب، أو هذا ما تحكيه هذه الأسرة التعيسة بشامتها حد الفجيعة. طلبوا عدة مرات كانوا ياخذوه مجموعة من المفتشات والمفتشين ويفتشوا جسمه كامل حتى يرفعوا سرواله إلى هنا، يقول ما عنده شامة، ما عنده كانوا يقولوا ما عنده بقع، ما عنده. أنا مستغربة أقول إيش يعني مرض إيش؟ يقول لا زي أبو شامة ما أدري إيش يقولوا لها. قلت الله ما أدري، عنده بقع كذا، وفتشوا في ظهره. كان كل شوية يجيبوا لنا هو ياخذوني أنا وهو يروحوا يفتشوا. على بعد 10 الأمتار من بيت الله الحرام أنت في البلد الأمين، لكن الأمور قد لا تبدو جيدة مع وجود نفر يبحثون عن ضحية تقربهم إلى المال زلفى أو إلى الرتبة التالية خطوتين. لا، كنا في جبل رئ بخش قريب من الحرم، وهجموا علينا جالسين ما فينا أي شيء، ولا دي هذا الذي مطلوب مطارد ما أدري إيش. وبعدين هجموا علينا آخر يوم من ساعة يوم عرفة، دخلوا علينا البيت. إحنا ما ندري أي سبب ولا أي مشكلة، على طول صياح في البيت، دخلوا علينا بسلاح ودخلوا علينا يعني رجال هاجمين علينا وتفتيش والملابس، ويفتشوا فينا إحنا النساء والأطفال وأهم شيء أميرة وأم محمد، أميرة وأم محمد مركزين علينا.
أن يكون اسمك محمد ولديك شامة في جسدك لا ناقة لك في وجودها ولا بعير، أسباب قد تجعلك في نظر البعض مصدر تهديد للأمن القومي لبلد ما وربما أكثر. وتحقيقات من ذاك الوقت لما وقت صلاة العيد وإحنا في التحقيقات وفي ليش هذا ولدك إيش اسمه محمد، وليش أنت اسمك آمنة، وليش أبو عيالك اسمه عبده، وليش. طيب أنا قلت ترى سموني أهلي، وأبو عيالي سموه أهله، وولدي سموه أبوه، ما سماه أحد. يقولوا ليش؟ كل هذا الموضوع يعني والقضية هذه اللي ساوت يعني بأنه يعني هم حطوا في بالهم لأنه نسبنا يرجع إلى الأشراف وإلى بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، وفي نفس الوقت أنه على أساس اسم محمد باسم الرسول واسم الوالد باسم أبو الرسول، والقرية حقنا في اليمن يقال لها كرعة، فهم دمجوا هذه الأمور كلها وقاموا حتى في الشامة اللي في كتفه واللي في فخذه هذا، فقاموا دمجوها كلها وهم حطوا في بالهم إنه إيش هو المهدي. محمد عبد الله الحودلي يعمل هذا الرجل في مجال التسويق، ولم يسبق له أن قاد تمردا أو شارك في عمل غير قانوني، لكن طهارة السجل الجنائي شيء وما يريده أصحاب النفوذ كما يبدو شيء آخر. لا كان محلات عطور كان يشتغل فيها وتمور، عطور وتمور. في خمسينيات القرن الماضي غادر فتى يتيم بلدته الواقعة في ريف تهامة مع إخوته متجها إلى مكة المكرمة، فاستقر بهم المقام هناك كغيرهم من الناس الذين قدموا إليها من مناطق مختلفة، فتزوج وأنجب وعاش كما يعيش الناس. وكان ثالث أبنائه طفل اسمه محمد، تيمنا بالرسول الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم في أرض الوحي والشعائر المقدسة. سافرت عمري 6 سنة من اليمن وعشت في السعودية وتزوجت في السعودية وخلفت أولادي. عمره ما صلحنا أي مشكلة ولا أي شيء، يعني لا من حكومة ولا من أحد، ولا كنا أول في جدة وبعد كذا انتقلنا يعني عمرنا كله في مكة. لم يكن ثمة إثم ولا اعتراض على اسم الطفل محمد أو اسم أبيه عبد الله على مدى عقود ماضية، لكن ما كان عاديا فيما مضى لم يعد اليوم كذلك. كنت طالب أقول لهم عيال ولدي أبغى أشوفهم، أبوهم ما هو فيه، يقولوا أبدا. طيب أنا جدتهم هذا جدهم رجال كبير دائما مسكين يغمى له عنده السكر والضغط، وهو عندنا عيب الحرمة تستجين نهائيا. إحنا فجأة لمن خلاص أبو عيالي صار زي الانهيار عنده. أن تنتسب بهذا الشكل أو ذاك إلى قرية تدعى كرعة ويكون اسمك محمد واسم أبيك عبد الله، فهذا يكفي في نظر هؤلاء لتكون أنت من يدفع الثمن في سبيل تفكيك فرصة من نوع ما يستفيد بها آخرون. وإيش القرية اللي فيها؟ فقلت لما هو أصلا يرجع من عزلة الحوادث في اليمن، وفي قرية عندهم في نفس بلادهم اليوم يعيشوا فيها اسمها قرعة. قال لي وليش إلا سكن هو هناك؟ قلت له ما سكن، أجداده ساكنين كانوا هناك، أما هو حياته كله في مكة. هو أصلا في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم إنه يخرج المهدي من قرية اسمها كرعة. مع ظهور التباين في المواقف السياسية وفوبيا المساس بقداسات الحاكم الأبدي، إلى جانب توفر عوامل تغذية التصنيفات القائمة على أمراض الطائفية بين البعدين السني والشيعي أو بين رموز التوجهين السعودي والإيراني، وجد بعض الانتهازيون في جهاز الأمن السعودي فرصة اللعب على المتغير الجديد، فبدأوا التفتيش في الأوراق القديمة. أيوة إحنا خارجين، كان صلاح أخويا وعلي وأبويا الله يرحمه كم كلبشين وبالسلاسل في رجولهم، يعني شكل مرة مخزي والله قدام أطفالنا ومساكين، يعني حالهم مرة يرثى لها حالتهم. الوالد مسكين يعني شايب لو تشوفوه يعني مرة ما يستاهل هذاك. وكان نجي نزوره أيام الزيارة
ومغطين على عيونهم يمشوا بدون ما يشوفوا. وكان الوالد لما نجيهم بالزيارة نجي والكلبشات كان ينوموه في المستشفى وهو مكلبش بالسلاسل إلى ما تغرس الحديد يغرس في جلده. نجي والجراحات في رجوله وأياديه، يقول هذا عشان كنت متنوم وكان الكلبشات سبب لي الجراحات. كانت النتائج التي توصل إليها جهاز الأمن السعودي لا تثير اهتمام أحد من الناس، غير أن بعض أفراد هذا الجهاز كما يبدو كان لهم رأي آخر. فؤادي جريح ودمعي بحور، أخي وابن عمي وجاري أسير، من الصبح أبكي لليل المساء، وفي الليل تبكي علي القبور. فؤادي جريح ودمعي بحور، أبي وابن عمي وابني أسير، من الصبح أبكي لليل المساء، وفي الليل تبكي علي القبور. أنادي ولا من مجيب ولا من رسول يريح الصدور. عقيد المنايا عقيم الرجال، خبيث الطوايا لئيم الضمير. رمانا بغدر بسهم غشيم، فمن ذا لثأري وجرحي يثور. أسيري هنالك بين القيود، بعيدا يصارع هول المصير. لقد حانت الفرصة كما يبدو من وجهة نظرهم، وعليهم العمل على أن لا تفوت مكاسبهم مهما كان الثمن الذي سيدفعه أبرياء، ومهما تشوه وجه البلد في عيون الآخرين، أو هذا ما سارت عليه الأمور. سجن التوحيد دخلونا هناك، استقبلنا القنصل اليمني جاء يستقبلنا وهذا. طيب قام يقول أنا أبغى المتهم هذا. قال له واحد قال هذول ما لهم أي تهمة، ما عندهم أي تهمة، أخوهم في اليمن موجود، كله بسبب قال إيش؟ قام يقول لك إنه إيش هذول إحنا خايفين إنه هذا هو المهدي. جاء قال لي انت ما انت راضي تعترف. قلت على ايش اعترف؟ قال انت ما انت راضي تعترف. طوالي مباشرة مسك الكلبشة اللي في يدي ولصقها في القيد اللي في رجلي وخلاني ناكس كذا، وقام يمشيني في طاود طويل كذا يمشيني، وعنده عصاية جالس يخبطني بها. بعدين قلت يا اخي ايش اللي انا سويته عشان تسوي لي كذا؟ في الاخير جاء أنا جيت أبى أسحب يدي من الكلبشة لأنه اتعورت وأنا ماشي طول الطاود هذا. في الأخير كان واحد يقول له انتبه بيفك يده. إيش الجريمة اللي سويتها عندك عشان تجازينا؟ تقول لي أوقف من 8 صباحا ل 12 في الليل، جناح كامل، بس كلهم لما يجوا يقابلوك ما يقابلك بوجهه، يقابلك مقنع لابس قفازات كله. المهم جاء دخلت عنده، وجاء الصباح فك قمت وقفت. أنا أخذت نفسي قلت بدل ما أنا جالس في زنزانة واقف في جهة واحدة لا أجلس أدور. تقريبا جلست ساعة كذا. بعدين جانا واحد ثاني منهم قال لي أقول لك ما تتحرك من الزنزانة، وجهك للنور. النور لمبتين طويلة، إن قلت لك 1.5 متر، اللمبة الواحدة 1.5 متر، اللمبة الثانية 1.5 متر، يعني 3 متر، وكل لمبة فيها 3 لمبات، وخلف اللمبة قزاز يعني مراية، يعني ما في النور ما يرجع وراء، يعكس، كله يعكس عليك. قال لي توقف وجهك للنور بس ما تتحرك من مكانك.
أكمل الأمنيون ترتيبات الصورة ورسموا ملامح التهمة بعناية. أما الأدلة فلرجال الأمن السعودي كما يبدو طريقتهم في تحضيرها من العدم. فهم أخذوني من اليد اللي توجعني، وكان فعلا يحرمني منهم في الزنزانة لوحدي. بعد كذا يعني كان مرة كذا اللي يسألني مين أصحاب زوجك، أقول له ما أدري إيش أقول لك، أكذب عليك تقول لي هو بالك تكذبي، قلت له طيب إيش أستخدم معاكم، أقول لك الصدق تقول لي لا. قام جاب حرمة كبيرة كذا ضخمة ومعها وهو 2 محققين، وقاعدة تلطش فيها. أنا تفاجأت، انضرب ما صدقت كذا زي اللي طاش عقلي، أشوفه بس تلطش فيها لكن ما أدري كم وكيف ما أدري. هو يضحك هو وصاحبه ويقول لي بالله حرمة في هذا السن تنضربي؟ وعشان إيش؟ عشان زوجك اللي يدعي إنه مهدي؟ قلت له أنا ما سمعت، اللي أعرف إنه زوجي يقرأ في كتب، والكتب أنتوا تنشروها. قال لي ليه ما تطلبي منه الطلاق؟ كانت تجيني مفتشات قالوا اطلبي من زوجك الطلاق، ليش يهينك ذي الإهانة؟ قلت ما أطلب، أنا معاي منه عيال، كيف أطلب الطلاق؟ قالوا عادك تبغيه؟ قلت أيوة أبغاه. أول ما دخلونا سجن ذهبان وودوني التحقيق، جاء واحد من المحققين يقول لي فين ليش ما تبلغوا عن أخوكم محمد وهذا؟ فقلت له هو جاء لنا عندكم ليش ما مسكتوه؟ دخل للسعودية ومسكتوه وكل شيء. قال والله لو نمسكوا نذبحوا زي جهيمان. في بلد مثل السعودية يضيع الخط الفاصل بين السياسي والديني، وهو أمر تكشفه تفاصيل القضية بأنه استخدم كورقة لخدمة أهواء بعض من العناصر الأمنية، من حيث لا يعلم الفقهاء الذين تم توظيفهم لخدمة مصالح أخرى غير ذات علاقة بما يخشون أو يتوقعون. وكنت كل تحقيقي كذا حسبي الله حسبي الله. كان ساعات يقول لي ارفع يدك واوقفي، ويمسك العصا يقول لي والله لا اجيبك ولا اجيبك، انت خبيثه تحسبي نفسك. بعدين لما ما حصل مني ولا كلمه راح جاب مدير السجن، جاء قال كذا وقف قدامي يقول لي وشوفي احنا جبنا رجال بلحاهم بكيناهم، انت حرمه تحسبين انك لا انت محجبه بنستحي منك والله نجيبك. قلت له ايش اسوي لك ايش اقول؟ قال قول الحق، مين اصحاب زوجك؟ ليه متستر عليهم؟ هم السبب اللي جابوك هنا. قلت يا ناس انا ما اعرفهم ما اعرف شيء. قال خلاص تحمل اللي يجيك. وقعدت ذيك اليوم 9 مساء لما 10 الفجر في التحقيق، وبنتي ما ادري عنها نهائيا. كنت اشوفهم يتصلوا عليه يقولوا له البنت البنت البنت، ومصمم ما هو راضي. واستمريت في التحقيق بهذا الأسلوب لمدة 2 شهر، وأنا ما أنام، ما يخلوني أنام. قلت لك محمد عبد الصالح عديلي ومزوج بنت عمي، يعني زوجته واخت زوجتي بنت عمي في نفس الوقت، يعني ما معقول ما أعرفها. قال لي ادعي المهدية وانت ما اتبعه. قلت يا اخي محمد عبد الصلاح لا ادعي المهدية ولا من اتباع المهدية ولا من اتباع حد. قال لي الا كلب يا يماني، وظبطني ركني برجله. طبعا طحت انا لاني مقيد ومكلبش، طحت ودقيت في راسي عرض البلاط لين طلعت لي زي كذا انتفاخ في راسي. استمر الضرب طبعا، ضربني فترات، ضربني لين يدي ورا مسار المكان هذا كله ازرق، واخذوني رموني على الزنزانة. سيتحدث الفقهاء بما يعلمون، وسيوظف الأمنيون ذلك وفق ما يخدم أهواءهم وما يريدون، أو هذا ما تحكيه مأساة الأسرة الضحية. كيف أنا أطلع على رجال؟ أنا زوجي غيور أشد منكم، أنا ما أقدر أعرف أحد. ما يصدقون.
انت كذابة دجالة، لا تصدقوها يا كلاب يا يمنى. بس يجوني بالأربعة بالخمسة بالستة يحققوا معايا، وكله حوالين زوجي إنه يدعي المهدية. وليش اسمه محمد؟ تحكي النصوص المتعلقة بظهور المهدي عن علامات في جسده، من بينها وجود شامة واستطالة في اللسان، وهي ما أراد له الأمنيون أن تبدو بمثابة أدوات للجريمة التي افترضوها داخل خيالاتهم. فكان يسألني لسانه طويلة، كنت أقول لسانه مش طويل، يعني أنا قصدي إنه سفيه، لسانه مش طويلة. قال لي لا أنت فهمتيني غلط، يعني لسانه طويلة يعني من خلقتها. قلت إلا فيها لسانه طول. لم يدعي الرجل المهدية، ولكن الأمر كذلك كان على من صمموا القضية أن يجدوا سبيلا إلى جعله يفعل ذلك، وحين لم يجدوه فكروا كما يبدو في صناعة شهود من أهله، فأزاحوا القيم والأعراف والقوانين والمواثيق المحلية والدولية جانبا، وبدأوا ممارسة انتزاع ما يريدون بالطريقة التي يريدون. ليش أخوك يدعي المهدية؟ قلت له أخوي ما ادعى المهدية. قال تكذبي؟ قلت ما كذب، أنا ما سمعته. قال أنا أوريك في المباحث الثانية إيش يسووا فيك. 9 من ذو الحجة، يوم عرفة، يوم حرام في شهر حرام في مشعر حرام، لكن ذلك لم يكفل لأسرة الحودلي أن تتناول إفطار صومها في منزلها ذلك اليوم. الناس كانوا نافرين من عرفة إلى مزدلفة، وإحنا جالسين في بيتنا، أنا وبنات وأطفال، أنا رجال عاجز. ثم جون المباحث حقهم في المغرب، زهموا على عيالي واحد وهذا الثاني من مقر عملهم، راحوا مع زوجة هذا إلى بيته وأطفاله 5 أنفار، شالوهم وجوا علي وأنا في البيت. قاموا يلا، قالوا يلا أخرجوا من البيت. قبض علي وأنا في يوم عرفة بعد صلاة العصر. طبعا احنا وحريم اخواننا كنا كلنا في البيت. في آخر ساعة الساعة 5 كان نجهز للفطور. لم تسفر أساليب التعذيب في الأرض الحرام عن نتيجة، فقرر الأمنيون الانتقال بالقضية إلى مكان آخر. وبعدين لما شلوني دخلوا للسجن لما قرب الفجر، شلوني سجن الذهبان في جدة. أنا وسلفتي اللي متزوجين وأنا إخوان، أيوة معاه 2 أطفال. واحد من أطفاله حصل له حالة نفسية، وكان يأكل في نفسه، يعضعض نفسه، يشقق ملابسه ويصيح. وهذا تحكي هذه القائمة أسماء من تم اعتقالهم وتعذيبهم بغرض انتزاع اعترافات جبرية تحت ألم التعذيب النفسي والجسدي. ومثلما تكشف القائمة عن حجم الجريمة المرتكبة في حق هؤلاء، فإنها تكشف أيضا عن أدلة دامغة في انتهاكات حقوق الطفولة إلى جانب انتهاكات حقوق الإنسان، دون ما وضع أدنى اعتبار للمواثيق الدولية الملزمة للدولة هناك، وذلك أن من بين المعتقلين في سجن الجنايات الكبرى وقضايا أمن الدولة أطفال لم تتعدى أعمارهم شهورا معدودة. حين يتعلق الأمر بنافذة للكسب، ينكشف الغطاء عن شعارات الوطنية وواجب الأجهزة الأمنية نحو المواطن عن عقول المخربين، كما يبين بعدا آخر للقصة المأساة.
لم تعد القضية محصورة في حدود السجن السياسي ولا في حدود أراضي المملكة، لقد كبر الخرق على الراقع، وعبرت القضية حدود السياسة والجغرافيا في آن معا. أجيب أخوك، أحضر أخوك محمد. قلت له طيب إيش سوى محمد؟ قالوا محمد مصلح حاجات كبيرة. طيب إيش هي؟ قالوا ادعى المهدية على الحرب ضد السعودية، على انقلاب على الحكم السعودي، إعلان الحرب ضد إسرائيل. 3 قضايا. في هذه العشة النائية اختفى محمد شهورا من عذابات الرجال والنساء، الكهول والأطفال من عائلته وأقاربه، حتى كان ما كان. هذا المكان من دير جابر بمحافظة الحديدة كان يختبئ محمد عبد الصلاح المطلوب للسلطات الحكومية السعودية ولمدة عام قبل أن تداهم المنطقة قوات الأمن اليمنية بضغوط من الحكومة السعودية، وألقي القبض عليه. لم يكن يملك أي أسلحة أو لم يقاوم، بل خرج وسلم نفسه. اعتقل المعني بالتوقيف على أساس تهمة كيدية هي ادعاء المهدية، يعني انتفاء مبرر الإبقاء على الآخرين مجرد رهائن ومعتقلين من خارج المنطق والقانون. لكن الأمور لم تسر كما ينبغي. خسرت أسرة الحودلي بكافة أفرادها بل وذويها وأقاربهم الأقربين والأبعدين حقهم في الإقامة حيث ولدوا وعاشوا عقودا من السنين. وحين نكون مسجونين يا ابني على غير حق 5 سنين. فقد هؤلاء الضحايا أمنهم وسكنهم وأعمالهم وأموالهم. احنا نطالب بالمنظمات الحقوقية بأن نرجع في المملكة العربية السعودية زي ما كنا أحرار. ثاني شيء، في السجون السعودية يحصل من التعذيب، من الانتهاكات، الحرمات، ما حد يدري، العالم كله ما يدري. ويعني نطالب بأنه خروج السجناء من العائلة عندنا أكثر من 70 نفر يمكن ما خرج ولا أحد للآن. اليوم لهم من 5 سنة، من 4 سنة، من 3 سنة، ما حد خرج. وأريد أتكلم حول المعتقلين من أولادي في المملكة العربية السعودية وهم أكثر من 5 سنة. أتمنى من خادم الحرمين الملك عبد الله البحث عنهم والإفراج عنهم وإرشادهم لآبائهم وأولادهم. خسروا براءة أطفالهم وحقوقهم في الإطمئنان والدفاع القانوني عن أقاربهم المغيبين في سجون المملكة، وهم أمام كل ذلك لا يطمعون بأكثر من حقوقهم المكفولة في القوانين والمواثيق والعهود المحلية والدولية من إطلاق معتقليهم وإنصافهم فيما تعرضوا له من تعسف واعتقال وتعذيب وتنكيل، وحرمانهم من حقوقهم المشروعة في العودة إلى منازلهم وأعمالهم أو تعويضهم عما لحق بهم من أذى عميق وكبير. إنهم لا يطالبون أكثر من حق أجمعت عليه كل الديانات السماوية والأعراف والقوانين المحلية والدولية: الحق والعدل والإنصاف. فهل إن ذلك كثير؟